اذا مشاهدينا الكرام، هي صحفية ديال طيحه روح ولا هذا قتل هذا، ولا صحفية تبين لك المغرب زوين، عمرها ما طلعت حتى لسيتي فاطمة. ديما غادا لك لدرب السلطان، غادا لك لدوك المزازر ديال بورسعيد، غادا لك تبين لك دوك الكوارث، تا ولاو كيبينوا المغرب بحال مصر. راه سيدنا خاصو يدخل وحيدة الصحافات. شوف هي بعدا كي دايرة، لابسه ال gris والكحل والحمر والابيض ودايره بحال التيفلو فاش كنقطع الشراب، وما عرفت علاش باغي تدوي دابا. على بركة الله غنبداو معكم هذا البث المباشر المؤلم من مدينة الدار البيضاء. مؤلم، انا ما قلت لك ماشي شي جا بقالي جاب ميدالية جا، لا حنا غنمشيو نبداو نجيبو لكم دوك المشاكل ودوك الشيء وداك الصداع وداك هذا ضرب هذا وداك زيدي، زعما راه المغرب فيها هادشي. ومحاولة قتل من طرف اسمع الموت جنايات مينوط راسك، شوفي نمصلها هي راه ما كاين والو من هادشي.